تريد توصل لطبيب يساعدك على تشخيص حالتك الصحية؟ تريد توصل صوتك لوزارة الصحة؟ تريد تناشد وزارة الصحة وتحصل على معونة طبية؟ تريد تتعرف على واقعنا الصحي بالعراق؟ شاهد عيادة الأيام واتصل على أرقامنا كل يوم اثنين في قناة الأيام. وإحنا مجرد وسيلة، والله هو المشافي والمعافي.